Hey. اهلا، حياكم الله، شلونكم؟ شخباركم؟ شو مسوين؟ للي ما يعرفني، معاكم بينا، ف hi، وانا جديدة على اليوتيوب، فحياكم الله واكيد نورتوني. وعشان ابلش ال vlog لازم تشتركون، يلا بسرعة اشتركوا. واليوم بشارككم طلعتي بيوم السبت، وهاليوم يكون طلعتنا العائلية. كان المشروع الغداء، فتغدينا بهالمطعم وكان اكلهم لذيذ، وهذه ثاني مرة نيي هني. واللي ما شاف ال vlog اللي طاف لازم يشوفه، لان زرت هالمطعم. وهذا كان vibe المكان، وهذا ال order مالنا، طلبنا seafood و dumpling و noodles وشوية خضرة مع اني ما ادري. وهذا كان ال service مالهم، يعني لازم يكون موجود. وال ice tea وصل، ويعني كانت الاجواء حيل خيال. وهذا ال hot pot، طبعا اللي ما يعرف ان هذا شي hot pot وحركات، وهني امي قاعد تحط، يعني وناسة صراحة، ودي ايي مرة ثانية. والوضع كان اكل وبس، وعلينا بالعافية. اليوم جايبين الوالدة معانا hot pot تجرب معانا. هي كلها طالع فيديوهات كذي ناس ياكلون hot pot وحركات، قلت لها خلاص لقينا مطعم، تعالي معانا. اليوم الاكل حيل لذيذ، نفس ما طافت. اي والله، كل ما كل ما تيجي اكل، كل ما تيجي يكون الاكل اطلع. حدنا يواعه، كليتي اختي ما كانت جوعانة وكلت، قالت ما ابي ما ابي، حبت معانا. الوالدة مستمتعه بالاكل، اختي بعد، yummy. راح اصورك. شوف، بحط الحين crab. بس بس يما. طبعا هذه مشكلة الأمهات، كل شوي يوكلونكم. ترست صحني. شوفوا شوفوا الأكل حالي يسوي. طبعا أنا زعلانة منكم إنكم ما شفتوا فيديو اللي طاف. ليش ماكو على مشاهدات وايد؟ وبعدها ردينا البيت، وأمي طلبت مني أسوي بسبوسة، فما رديت لها طلب وقاعد أسوي معاكم. حطيت بيض وسكر وفانيليا، بعدين خلطتهم، وكان المعيار اللي استخدمته علبة القشطة، وحطيت قشطة وحطيت حليب بودر وحطيت زيت وعلبتين سميد وقفشة كبيرة baking powder، وبس. هذه طريقتي، إذا تبونها سادة أو تحشونها كيفكم. وأخيرا، طبعا هذه الطلبية حيل تأخرت علي، فباخذ الحين بشكل عشوائي، ماني مطولة. أتوقع هذا trench coat، شكله حلو، ما توقعته. مبدئيا أحسه wow، طلع وايد حلو، حبيته، بس شكله حيل عود. أنا مو عارفة شلون طريقة الحزام، بس خيال حيل حيل. راح أوريكم أنا موديله، راح أحط رقمه. boy والله حيل خيال، حيل حبيته. أنا طالبة، يعني طالبة شوي أكبر من size ي، يعني أنا بالنسبة لي هذا جدا مناسب، يعني حيل خيال. شوفوا قصته من ورا، ال quality ماله حيل حلو، فراح أحط رقمه إذا تحابين تطلبونه. يعني أنا أنصحكم صراحة، حيل حبيته. شوف شيء ثاني. الله، شو الكشخة شو الكشخة! هالطلبية مبين حيل غير. شوفوا القياس، شوفوا كل شيء جاي بالضبط. هذا شو يسمونه، خامته جينز مع التنورة، مبين جاي right. يعني بعدين يعني الفيديوهات الجاية راح تشوفون طول التنورة، حيل خيال، يعني جاية بالضبط، يعني حيل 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 حبيت، حيل خيال. أبي شوفوا شوفوا الكم، شوفوا الطول. هذا تنورة قطن وما تشف وحلوة، وخامتها كلش، كل شيء اللي طالبته الحين كل شيء قطن، يعني قاعد أحاول إنه ما أطلب وايد بوليستر ما أدري شنو. حيل خيال، الطول وايد جاي عليه right، وما تشف التنورة. كم مرة قلت ما تشف؟ إن شاء الله مبين. شوفوا شوفوا من ورا طوله، وايد حبيت. وهذا اللبس الثاني، هو شوي كبير علي الكم، بس بنفس الوقت أحس زين، مو وايد، يعني أحس وايد مبين كبير. المهم هذا هم جاكيت جينز، شوفوا خيال. أنا وايد يعني فخورة بنفسي، يعني أحس over فخورة بنفسي على هالطلبية، حيل حبيتها، يعني من ال quality من هذا كل شي خيال، يعني يمكن يسوى التأخير. كل الأشياء اللي راح ألبسها راح أحط لكم رقمها. أمبيه يا بنات أمبيه، بس أحس شوي كبير علي. المهم يعني بشوف، يمكن أوديه الخياط، بس حبيته. next، هذه القطعة طبعا حفر، ما أقدر أوريكم إياها، اللي تحت قاعد تشوفونها. هذا ال top، هذا بشي basic، يعني حلو، خامته حلوة، هم قطن. حيل خيال. يعني هذه القطعة العملية، يعني تحطون شي، تلبسون شي تحت البليزر أو هذا. حبيتها، يعني حتى طولها زين. شوفوا ال shoes هذا الخيالي، شوفوا ال shoes حيل خيال لونه. وهذه ال bag، jeans bag. انتم متخيلين بس خلصت طلبيتي؟ احس في شي ناقص، ما ادري، يمكن انا تراوالي. خل ابطلها وياكم. شوفوا، يعني ماركة وكذي. كاهي، حبيتها. لحظة، حتى من داخل حلوة. شوفوا، حيل خيال، يعني عملية وكذي، حق الجامعة، طلعة سريعة، على كل شي يعني تلوق. حبيت. وهذه التنورة، بس إنها شافة. حلوة هي التنورة هذه آخر شي، بس عيبها إنها شافة، يعني جاية عليه right. يمكن ألبس شي تحتها قطانة أو يعني ما أدري، فيمكن احتمال يعني أفكر إن أخليها أو أردها. هاي اللي حبيتهم. زين، شوفوا وش حالاتهم هذول الخواتم، summer vibes، يعني بتروحون البحر شي. حبيتهم حيل خيال، يعني quality مالهم يعني حلو. شوفوا هذا هم اكسسوار شريته، چف ايد. wow، طاع، شنو هذا؟ شاري مجوهرات. الله، package أعطيه 10 من 10. متعوب عليه، متعوب. مبين ولا لا؟ شارية ألماس من شيئان، يعني أمبي أمبي، حتى ال quality ما شاء الله حيل حلو. شوفوا، حيل خيال، ما تحسفون عليه. شوفوا، حيل خيال، حيل حبيته، حيل حلو باللبس، يعني رغم ان انا سمورة بس شوفوا اللون، يعني جاي right عليه. ما تحسفون على هالاكسسوار. وهذه البسبوسة وهذه القهوة. bye.